السلام على الحسين وعلى علي بن وعلى أولاد الحسين وعلى أصحابه 100 مرة. اللهم خص أنت أول ظالم للعن مني وابدأ به أولا، ثم العن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم لعن يزيد خامسا، ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمرة وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. سجود. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، وثبتني قدم صدقي عندك مع الحسين واصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام، برحمتك يا ارحم الراحمين. صلوات. نتوجه لزيارة سيدنا ومولانا باب الحوائج أبا الفتح العباس عليه السلام، واطلب حوائجكم إن شاء الله مقضية ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سلام الله وسلام ملائكته المقربين وأنبيائه المرسلين وعبادنا الصالحين وجميع الشهداء والصديقين والزاكيات الطيبات فيما تغتدي وتروح عليك يا ابن أمير المؤمنين. أشهد لك بالتسليم والتصديق والوفاء والنصيحة لخلف النبي صلى الله عليه وآله المرسل والصدق المنتجب والدليل العالم والوصي المبلغ والمظلوم المهتضى. فجزاك الله عن رسوله وعن أمير المؤمنين وعن فاطمة وعن الحسن والحسين صلوات الله عليهم أفضل الجزاء بما صبرت واحتسبت وأعدت فنعم عقب الدار. لعن الله من قتلك ولعن الله من جهل حقك واستخف بحرمته، ولعن الله من حال بينك وبين ماء الفرات. أشهد أنك قتلت مظلوما وأن الله منجز لكم ما وعدكم. جئتك يا ابن أمير المؤمنين وافدا إليكم وقلبي مسلم لكم وتابع، وأنا لكم تابع ونصرتي لكم معدل حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. ومعكم لا مع عدوكم، إني بكم وبرياضكم من المؤمنين وبمن خالفكم وقتلكم من الكافرين.
قتل الله أمة قتلتكم بأيديهم السلام عليك يا رسول الله.